عليكم الاخوان ديالي، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة على قناة الروبيو المزارع. كما عودناكم الاخوان دائما الجديد. اليوم كنتجه انا والاخ ديالي ان شاء الله باش نجيبوا واحد السخيره. غنجيبوا اخوتي واحد الصخرة غير من هنا، واحد الصديق قريب ليا، غناخذوا واحد الفليسات من عنده ان شاء الله باش غادي نجيبوهم نكبروهم واحد شوية ونوليو نعاودوا فيهم البيع. اللي بغاهم مرحبا الاخوان، غنخلي الرقم ديال الواتساب ديالي، اللي بغى يتواصل معايا مرحبا به. الاخوان عندي ال réseau قليل في الدار، ما كيشدش مزيان، اللي ما جاوبتوش كيسمح ليا بزاف. اللي بغى يتواصل معايا يدخل الواتساب، مرحبا بالجميع وتبعوا معنا الحلقة باش نمشيو نجيبوا الصخيره ديالنا من عند الصديق ديالنا عبد اللطيف. الاخوة الكرام ديالي، انا وصلت دابا عند الاخ عبد اللطيف. دابا خوتي غنشوفوا ان شاء الله الفليسات قداش ولاو. الفليسات راهم كبروا اللهم بارك. الدجاج ما عرفت مالو كيغوت. مرضنا شوية الدجاج. هذا القطيع اخوتي. بالنسبة للفليسات اللي غناخذوا من هذا القطيع هذا الاخوان اللهم بارك، راه قطيع زوين تبارك الله ديال الفيومي، اكثرية ديالو فيومي. كاينه واحد الحبات ديال الامروك وكاينه شي حبات ديال الاندلسي، راه وحده منهم. الفليسات اللي غناخذوا اخوتي من عند خونا عبد اللطيف هما هادو. راه كنت déjà صورت لهم فيديو اخر، احنا ندخلوهم لداخل ونشوفوا الفلوس كي داير. بسم الله. هذا الاخوان اللهم بارك، الفلوس راه ممتاز تبارك الله، صحة جيدة. اللهم بارك. مربي اخوتي بطريقة بلديه الصراحة، طريقه زويونه، وفلوس راه تبارك الله راه مليح. الناس اللي كتقلب على المناعة الاخوان، هذا هو الدجاج ديالكم. يلا اخوتي دابا ان شاء الله غندخل الصنيدقات وندخل ال matériel ديالي باش نشدو ان شاء الله الفلوس. خصني عبد اللطيف يجي باش هو يجلس هنايا وانا ندخل نجمع الفلوس من الداخل. المهم ان شاء الله نتوما غتشوفوا معنا جميع المراحل ان شاء الله ديال نقل الكتاكيت. هانتوما اخوتي باش تعرفوا الفلوس راه بلدي، يلاه خرجت هما يتموا خارجين تبارك الله، تجمعوا هنا برا. ها هما الاخوان اللهم بارك وزد في ذلك الاخوان تبارك الله. هاد الحضانة اخوتي راه درت عليها فيديو، اللي بغى يشوف الفيديو غنحطه في صندوق الوصف، فيديو واعر درت عليها. حضانة ممتازة بمواصفات اخوتي تقليدية وبلديه، ولكن مواصفات الصراحة الله زوينة ديال التربية الاخوان. هاد الحضانة هادي عجبتني تبارك الله اللهم بارك. غنحاول ان شاء الله ندير بحالها، ان شاء الله نحاولوا نديروا بحالها، وكنتمنى حتى الاخوان المتابعين ديالنا حتى هما يديروا بحالها. الناس اللي باغا تحرش الفلوس وباغا تطلع الفلوس مربي بطريقة بلديه من الاول. حنا ان شاء الله دابا راه عاد في طور البناء الاخوان، كنصايبوا المزرعة ديالنا شوية بشوية، وكل مرة كنزيدوا حاجة، كل مرة كنطوروا حاجة. اخوان حنا زينا الفليس دابا ان شاء الله غنديو نحطوه في الطوموبيل بالزربه باش ما يضربوش البرده الاخوان، باش ان شاء الله تمشيو معنا نستقبلوهم ان شاء الله في الحاضنة ديالهم الجديدة. الاخوان ديالنا حنا حطينا دابا الفليس في الطوموبيل، دابا ان شاء الله غنديوه. كنشكروا الصديق ديالنا عبد اللطيف مول السليعه ديال الفيومي. اللي بغى شي حاجة الاخوان مرحبا به، يجي عندنا، راه نجيبو حتى عند السي عبد اللطيف، ولا نخليكم النمرة ديال السي عبد اللطيف. المهم ما كاينش مشكل، حنا خوت بعضياتنا الحمد لله، كلشي ربح وكلشي يدير التجارة وكلشي يستافد ان شاء الله من هاد الولاعه هادي. هادشي اللي كاين الاخوان ديالي. دابا نتلاقاو في الدار ان شاء الله باش نوريكم ان شاء الله الحضانة اللي نحطوا فيها الفلوس. وزاد زاد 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 لاور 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 زاد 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 شوية زيد شوية زيد شوية زيد. بارك عليك حبس. الله يرحم الوالدين السي جبريل، الله يحفظك. اخوان احنا دابا وصلنا للدار، دابا غنحلوا ان شاء الله الباب باش ندخلوا نحطوا الفليس ديالنا في الحضانة. الباب مسدود. فراني اخويا. ها الفليس الاخوان، فلوس على حساب الباب شوية. عطاش الفلوس دغيا عطاش. خوتي الحباب الحضانة هي هذه، هنا نحطوا فيها ان شاء الله الفلوس. ها هي راه تقريبا واجدة، درنا فيها شوية ديال التبن حيت هي فيها خوتي القص من التحت، باش ملي تكرفس نجمع غير هاد التبن ونولي نعاود نحيد ندير تبن جديد باش ديما الحضانة مزيانه ان شاء الله. دابا غنبدا نخرج ان شاء الله الفليليس، نبداو نخرجوا الفلوس باذن الله تعالى. واحد الله، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 10، 13. غنبقى نحسب اخوتي نسالي كل كرطونه ونقول لكم شحال العدد فيها ان شاء الله. انا الاخوان عندنا في المجموعة الاخوان 294 وماتنا واحد، هي 293 الاخوان. حنايا شرينا 295، صدق اخوتي ناقصنا واحد وماتنا واحد، هي جوج، ضعنا في جوج. ربي يخلفها الاخوان، طلبوا من الله سبحانه وتعالى يخلف لنا فيهم. هانتوما كتشوفوا اخوتي الفليسات راه مزيانين بخير، هما هادوك على خير وبخير الحمد لله. هانتوما الخوت. كل شيء هو هذاك، اللهم لك الحمد الاخوان. شفتوا الفليسات وصلونا كلهم بخير، واحد الواحد كان سخفان راه هو ناض راه تواقد، والفلاس الاخرين راهم كلهم بخير. دابا اخوتي ان شاء الله غادي نخليهم يتسراحوا ويبردوا واحد الساعة حتى يبردوا وتكونسونطراو، عاد نجيبوا لهم ان شاء الله المية فيها مضاد السموم ونقدموا لهم ان شاء الله العلف ديال ال démarrage باذن الله تعالى الاخوان. السي بامسي راه مقلق، ما عجبوش الفلوس، برزطو شوية. السي بامسي ما تقلقش، الله يجزيك بخير. غنصاوبوا لك ان شاء الله البيصه ديالك خاصة بك ان شاء الله، المتابعين ديالك باش يشوفوك ان شاء الله. ها انتم اخوتي بامسي راه طائر رائع جدا. المهم اخوتي بلاتي واحد شوية انني نمشي نتسراح وندوش نقيو الحالة ان شاء الله باش نرجعوا ثاني نعطيو الفليسات ياكلوا ويشربوا. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، نتلاقاو من واحد الساعة. والاخوان ديالنا حنا تعشينا وجبنا الفليسات ديالنا ما يتعشاو حتى همايا، حطينا لهم اخوتي العلف ديال العلف انطلاق، علف الساحل، حطيتهم الماء. الشرابه اخوتي راه ناقصاني، غادي نمشي نجيبها ان شاء الله من عند القاطع التحتاني، غنجيب الشرابه نحطها لهم ان شاء الله هنايا، شرابه كبيرة باش يبقاو يشربوا على خاطرهم، ونوفر لهم جميع الامور اللي خاصة اللي يحتاجوا ان شاء الله باذن الله. وهاد الحضانة اخوتي صدقات حضانة واعرة زوينة، ديناها للعصافير ديالنا. للاسف الاخوان العصافير الثمن ديال العلف ولا غالي بزاف، تخلينا عليهم تقريبا كاملين، بقاو على شي حاجة قليله. وهاد البركة اخوتي ديال الفليسات راه غنتهلاو فيها مزيان ان شاء الله. المية ها هي هنايا، باقي ما ساقوش الخبار الماء راه فيهم العطش، une fois يساقوا الخبار الماء يجيو كيتجاراو ليه. انا راه حيت الماء صافي بزاف ما كيبانش في ديك الطاس. الصديق اللي كان مربيهم راه كندير لهم غير طيسان عاديين بحال هادو، ولكن انا غنجيب لهم الشرابات الاخوان. الاخوان الفيديو غنخليه حد هنايا باش ما يكونش طويل بزاف. نضرب لكم موعد اخر في حلقة اخرى ان شاء الله في قريب مواعيد. تبارك الله عليكم، وما تنساوش تدعمونا اخوتي بالضغط على زر الاعجاب دائما. الاخوان اللي كتعجبوا القناة ديال روبيو المزارع وباغيها تستمر، اللي يدخل دائما يدير واحد like ويدير متابعه للقناة، اللي ما كانش مشترك يشترك في القناة. وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل أعجبك محتوى هذه الحلقة؟ اشترك بالقناة ليصلك كل جديد، ولا تنسى الضغط على زر الإعجاب.